Good morning. How are you today? I hope you are fine. Today we are going to explain the present continuous tense. The present continuous tense. Why do we use it and what is the form of the present continuous tense? بداية يا رائعين، اليوم إن شاء الله حصتنا رح تكون على present continuous tense في حالة الأفيرماتيف، في حالة الجملة المثبتة. في حالة الجملة المثبتة إن شاء الله later on يوم رح نحكي عن اللي هي النفي اللي هو النيجاتيف and the question or interrogative. Today إذا we will talk about the present continuous affirmative في حالة الأفيرماتيف، يعني في حالة الإثبات. طيب what is the meaning of a present continuous؟ مر معانا كتير يا مس سابقا اللي present continuous في صفوف سابقة ولهلا أكيد بتعرفوا شو يعني present continuous، يعني مضارع مستمر. مضارع مستمر، المضارع المستمر رح نحكي يا مس عنه لإيش بنستخدمه؟ رح نستخدمه لهدفين رئيسيتين إذا وجد هذا الزمن للتعبير عنهم، لكن رح نحكي بالأول بشكل عام إنه present continuous يعني مضارع مستمر أكثر استخدامه للحديث عن الأحداث أو الأكشنز and events that is happening now at the moment، يعني الحديث عن الأحداث التي تحدث توا في الوقت الحالي. يعني مثلا أنا بحكي فبستخدم كلمة present continuous لحتى أعبر إني أنا بحكي الآن. أنت بتستمع، لما أجي أحكي لك ماذا تفعل الآن تحكي لي مس أنا أستمع للدرس. أنت هنا في حالة الحال استخدمت present continuous. طب أنا كيف بدي أرتب الجملة في حالة المضارع المستمر؟ خلينا نحكي عنها يا مس بالتفصيل، بس إذا ما حكيت لك present continuous يعني مضارع مستمر، يعني نستخدمه للحديث عن الأحداث أو الأفعال التي تحدث حاليا في الزمن الحالي الآن، يعني الآن تحدث الآن. طيب يا مس خلينا نحكي عن الفورم تاعه. بداية يا مس اطلعوا يا مس على اللوح، بتوجد انه الفورم يعني شكله كيف شكل المضارع المستمر. المضارع المستمر يا مس بيعتمد على اللي هو singular and plural pronouns، ضمائر الجمع وضمائر المفرد. رح نبلش بأول جروب عندنا اللي هو جروب he she it. we use he she it اللي هو singular pronouns plus is plus verb ing. دائما يا مس لما نشوف في عندنا ضمائر مفرد راح استعمل معها is plus verb ing، فباجي بحكي he is sleeping، she is eating، it is drinking. ولاحظ يا مس انه انا استخدمت بعد is ing، لازم بعد is استخدم ing، ما بحكي he is play. ديروا بالكم هذا خطأ كبير، ممكن اجيب لك اياه بالامتحان correct the mistake، صح الاخطاء. he is play شو رأيك؟ تيجي تحكي no miss this is a big mistake. why I should put ing after the verb if we have is which is preceded by the verb، يعني إذا سبقت is بالفعل أكيد لازم أحط ing before the verb. أوكي مس؟ عفوا بعد الفيرب. إذا he she it plus is plus verb ing. what about I يا مس خلينا نحكي عنها إنها جروب لحاله، دائما بتاخذ معها am. I am talking، I am speaking، I am reading، I am drinking water إلى آخره يا مس. إذا I plus am plus verb ing. ديروا بالكم يا مس I دائما تيجي مع الام فقط، وبعديها ما ننسى إن نحط ing بعد الفعل على طول. أما إذا كان في عندي plural pronoun يعني ضمير جمع، أو plural noun ممكن يكون اسم جمع، ممكن كلمة the boys the girls the teachers children إلى آخره هي مس هاي استخدم معها are. فإذا كان في عندي we نحن they هم ويو أنت أو أنتم plus are plus verb ing، باجي بحكي مثلا we are studying they are eating you are shouting إلى آخره. إذا شفتوا يا مس بعد الإز والآر والآم دائما لازم يكون في عنا verb ing. ولاحظ يا مس إنه he وشي وإت السنجلر بروناونز حتى لما كان يكون في عنا اسم مفرد راح استعمل معاه is، فباجي بحكي أحمد is ليلى is the cat is. أوكي مس؟ أما بالنسبة للبلورال بروناونز الجمع بستخدم معهم الآر، وما بنسى يا مس إنه لو كان عندي اسم جمع كمان بستخدم معاه آر. وبالنسبة لآي دائما بيجي معها am، فيا مس ما بحط I is ولا I are. ممكن أجيب لك الامتحان صح الخطأ I is playing football، فبتيجي تحكي لي مس the mistake is I use am with I not is. this is the correct answer. أوكي برافو عليكم يا مس. إذا نتذكر الفورم تاعه إشي كتير سهل وبسيط. الفورم يعني شكل الزمن المضارع المستمر. بتمنى منك يا مس إنك تحفظه عن غيب زي اسمك. بنرجع بنعيد مرة تانية هي she وit plus is plus verb ing I plus am plus verb ing we they you plus are plus verb ing. هلا
Let us talk about the function of the present continuous tense. يعني يا مس function يعني الهدف أو الوظيفة تاعت ال present continuous tense. أنا لشو بستخدمه؟ لماذا وجد هذا الزمن في اللغة الإنجليزية؟ لشو بستخدمه؟ I have two uses for this tense. أنا عندي استخدامين لهذا الزمن. خلينا نبلش بالأول مع أول واحدة اللي هي to tell about something happening at the time of speaking. يعني الحديث عن شيء يحصل في وقت الحديث. يعني هلا واحنا بنحكي في إشي بحصل هلا حاليا. شو بحصل مثلا خلينا نحكي انه في حدا بيمشي، باجي بحكي the man is walking. الان at the moment the man is walking مثلا. اوكي مثلا I am talking، انا حاليا بحكي، فشو باجي بحكي عن حالي I am talking. مثلا انت عم تحضر بالفيديو وانت بتاكل تفاحه، بتيجي تحكي I am eating now، انا باكل الان. طبعا ايش ان ابل. ممكن في بعضكم مثلا بيكون بيحضر مثلا عم بكتب وهو بسمع بالفيديو، فباجي بحكي I am writing now. فالاشي يمس يعني احنا بنستخدم present continuous to tell about something happening at the time of speaking. يعني to talk about something which is happening now، الحدث الذي يحصل الآن. مثل إيش يمس في عندي مثلا she is eating ice cream now، هي تأكل البوظة الآن. لاحظ يمس now أنا حطيت عليها خط لأنها يمس key word بمعنى أداة أو مفتاح من مفاتيح المضارع المستمر، لأنه يمس المضارع المستمر أحد مفاتيحه ناو بمعنى الآن. أنا لما أشوف كلمة ناو في الجملة بعرف إني أنا لازم أستخدم في هاي الجملة present continuous يعني مضارع مستمر. فباجي بحكي she is eating ice cream now، هي تأكل بوظة الآن. في هذا الوقت شو بتعمل؟ تأكل بوظة. إذا يمس بستخدم الفعل المضارع المستمر ومع اللي هو مفتاح الحل اللي هو ناو. أما في عندي مفتاح حل تاني، شوفوا الجملة الثانية they are studying English at the moment، يعني تدرس اللغة الإنجليزية الآن at the moment في هذه اللحظة. إذا يا مس لاحظوا at the moment في هذه اللحظة، يعني يا مس ما في عندي أنا إشي عم بحصل بعدين ولا قبل شوي، لا إشي عم بحصل at the moment في هذه اللحظة. إذا كلمة now وكلمة at the moment يعتبروا من مفاتيح المضارع المستمر إذا كنت أنا بحكي عن إشي يحصل حاليا في الوقت الحالي. تمام؟ إذا they are studying English at the moment or she is eating ice cream now. إذا now at the moment they are keywords for the present continuous tense if I am talking about something which is happening at the time of speaking، يعني الحديث عنه حدث يحصل حاليا الآن في نفس الوقت. أما ممكن يا مس يعني، بس هذا أكثر استخدام، هذا أقوى استخدام للpresent continuous. أما الاستخدام الثاني اللي ممكن بعض الأجانب يستخدموه لحتى يحكوا عن زمن معين اللي هو إيش for a fixed arrangement in the near future. for a fixed arrangement in the near future بمعنى يمس للمواعيد الثابتة في المستقبل. أنا عندي موعد ثابت مش رح يتغير ولا رح يتأجل، عندي إشي رح أقوم فيه بالمستقبل القريب مش اللي بعيد كتير، مش بعد 2 و3، لا في المستقبل القريب في عندي إشي بده يصير. في هاي الحالة ممكن أستخدم ال present continuous للحديث عن الحدث يلي بده يصير. أنا عندي في موعد ثابت في المستقبل، مثلا عندك موعد طبيب أسنان كمان شوي الساعة 10، فبهاي الحالة أنت بتستخدم ال present continuous لحتى تعبر عن هذا الحدث اللي راح يصير مش انه عم بيصير حاليا في هذا الوقت. لكن يا مس في منكم بيحكوا لي طب ليش يا مس ما بنستخدم going to will اللي اخذناهم بالفصل الاول اللي بنستخدمهم للحديث عن الفيوتشر؟ بحكي لك بصير، بس لكن يا مس هنا في استخدام اخر. هم حابين يفرجوك انه present continuous في له استخدام اخر في له استخدام آخر للمضارع المستمر الحديث عن غير الحدث اللي بيحصل حاليا. ممكن نستخدم الحديث عن المواعيد الثابتة التي في المستقبل القريب اللي راح تصير في المستقبل القريب. مثل إيش؟ مثلا he is traveling to America tomorrow، إذا هو سوف يسافر إلى أمريكا غدا. لاحظ يا مس الموعد غدا، خلص هو حاجز التيكتس ورايح بالطيارة وعنده موعد. إذا استخدمت is traveling، is حطيت لأنه في عندي singular pronoun اللي هو he is traveling to أمريكا tomorrow، راح يسافر إلى أمريكا غدا. we are عفوا هنا we are وليس we is، لأنه أنا غيرت الضمير بآخر لحظة.
هو كان شي فنسيت اغير لكم الار. على كل حال we are visiting بترا next Monday. احنا الاسبوع يوم الاثنين اللي جاي اللي رح يجي بدنا نزور البتراء. احنا في عنا موعد ومخططين ومرتبين لكل شيء. اذا انا ممكن استخدم ال present continuous لحتى احكي عن ال fixed arrangement in the near future. اوكي مس؟ اذا هي استخدامات المضارع المستمر. بعيد من اول يا مس. I use the present continuous tense to tell about something happening in the time of speaking. بستخدم الحديث عن حدث يحصل الان في الوقت الحالي، او for a fixed arrangement in the future يعني في مواعيد ثابتة في المستقبل القريب. شكل المضارع المستمر هي she it plus is plus verb ing I plus am plus verb ing we they you plus are plus verb ing. وهذا يمس زمن المضارع المستمر في حالة الجملة العادية المثبتة اللي هي الافيرماتيف sentences. إن شاء الله رح نحكي عن اللي هو negative والinterrogative إن شاء الله next time. Okay miss, thanks for listening. Thank you very much. We'll see you soon إن شاء الله.